سرحت اللي وراك ده ازاي؟ ها؟ طب سرح يلا. دي دفعة النهاردة. الله ينور يا ابراهيم. كالح انت كالح. وانت واقف في البلكونه. واقف كده ليه؟ يا سلام. مكسوفين تتكلموا ولا ايه؟ حاسه قواتي كده ليه؟ مكسوف ولا ايه؟ انت واسلام مكسوفين؟ اشرب شاي. مش عارفه والله الليمون دول الشاح لو عشان نغم بتعملوا شاي. لا استنى